الحمد لله، بعد عناء وجهد كبير تم اطلاق l'application ديالنا اللي هي ايربيو، المتخصصة في حجز المواعيد عند الصالونات فقط للنساء. هي اول application في المغرب اللي كدار وبهذا ال niveau، بهذا ال système اللي حنا خدمنا عليها اكثر من عامين، وهي اكثر من 3 سنين. mais انا كنذكر غير الوقيته اللي كنا غنلونسيو فيها. بقينا كل عام غنلونسيو غنلونسيو. تنصب علينا بزاف المرات من les développeurs اللي كانوا خدموا معنا، بزاف المشاكل اللي كانوا وقعوا فينا. الحمد لله ما استسلمناش وكملنا، وداتنا وقت وداتنا فلوس وداتنا بزاف الحاجات. يعني ما يعني الا جيت نهضر عليها في هاد story ولا في هاد ال reel هذا ما كافيش باش نعبر على داكشي اللي دزنا منه. mais الحمد لله امنا بالفكره، امنا بزاف الحاجات وكملنا. l'application اللي هي سهله، غتعاون اي امراة انها تختار الصالون، اقرب صالون ليها في المدينة ديالها، احسن صالون، وتريزيرفي الساعة اللي بغات، وتعرف حتى les promos اللي كاينين عند les salons اللي كاينين تما، ويمكن ليها تاخذ localisation وتمشي لذاك الصالون. زيادة على ذلك انها بلا ما تبقى تسنى بزاف الساعات، يعني كتريزيرفي الساعة اللي بغات، التوقيت اللي بغات، النهار اللي بغات، الشهر اللي بغات. زيادة على ذلك وانها تمشي وتلقاها السيدة كتسناها باش انها تاخذ ليها داك ال service. وزيادة على ذلك انها الا ما عجبها ال service تقدر تخلي لها واحد ال review على طريقه التعامل، على ال service كيفاش جاها، les produits. يعني حنا كنعرفوا انه بزاف الحاجات اللي كيكونوا في ال domaine هادو الناس كيتشكاو ولكن ما كاينش اللي كيسمع لهم. ولكن في l'application ديالنا يمكن لك تعبر على الراي ديالك انت كسيده. وان شاء الله ما نزيدش نهضر عليها اكثر لانه باقي ما يتقال وباقي ما يدار. ان شاء الله هذا غير واحد التوضيح اللي هو بسيط. وشكرا على اللي كاع وقفوا معنا واللي ساندونا من الاول واللي امنوا بنا، وحتى الشركاء ديالنا اللي بداو معنا كنشكرهم من هذا المنبر هذا. وان شاء الله القادم اجمل.